نتكلم على الكان، احسن كان كاس افريقيا داز اللي تنظم هو ديال المملكة المغربية بشهادة الدول والمنابر العالمية اللي كتعطي الاخبار الصحيحة اللي كتحب بلدنا المغرب. لان كنشوفوا في كاس افريقيا بعض التصرفات من بعض المدربين، من بعض المنتخبات اللي شاركت في كاس افريقيا بان العيب ديالها. ولكن الحمد لله المغرب قوي بالتنظيم، بالملاعب الرياضية، بفضل الرياضي الاول صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصر الله، الله يبارك في عمر كل الاسرة العلوية. كنشوفوا ملاعب عالمية، تنظيم عالمي، الامن ديالنا كانوا منجحين كاس العالم في قطر مع الجمهور المغربي. كنشوفوا جمهور حضاري رياضي ماشي عنصري. وكنشوف بعض التصرفات بعض المدربين اللي جاوا في هذا الكان والحق حيت شافوا، علاش؟ حيت شافوا ملاعب عالمية، شافوا التنظيم. رسالتي الى المدرب المنتخب الوطني المغربي، غنتكلم على المقابلة النهائية لان بغيت نتكلم خصنا ساعات. عندنا تاريخ كبير في المجال الرياضي وفي عده الرياضات من غير كره القدم. المغرب قوي ومعروف عالميا هذه سنين واعوام، وبلد القرون وبلد التاريخ والملوك والامن والامان والسلم والسلام، وريتنا عالية في العالم وبالضيافه والكرم. راه جاو الدول وشافوا كيفاش الشعب المغربي استضاف الدول. بالنسبة كانوا اخطاء من المدرب ديال المنتخب الوطني المغربي قبل ما نبداو الكان، كانوا بعض اللاعبين ما يكونوش مع المنتخب الوطني لان المنتخب الوطني ما جاهزينش، لان لا يعقل كنلقاو لاعبين ما واجدينش، خصنا ناخذوا لاعبين اخرين واجدين. كانوا مع المنتخب المحلي مع السكيتيوي كانوا لاعبين موجودين، عدد ديال اللاعبين كنا ناخذهم، لان المنتخب الوطني ديال جميع المغاربة لا داخل البطولة الوطنية فلاعبين البطولة العربية والبطوله الاوروبية. حنا اي واحد غادي يهز القميص الوطني وغادي يشرفو حنا كنشجعوه، لان القميص الوطني عنده تاريخ. لان دائما راه من النقد البناء كنبنيو، لان المنتخب ديال كل المغاربة. راه كنشوفوا من موجحين كاس الكان الجمهور المغربي. ورسالتي للمدرب، لان راه الجمهور كيعرف كرة القدم، ونتصنت وناخذ افكار، لان هذا المنتخب راه ديالنا حنا. علاش كنقلبوا؟ كنقلبوا على النتائج. حنا بقى فينا الحال، خص الكاس يبقى هنا، لان كنشوفوا ملاعب، كنشوفوا تنظيم، والمغرب يستحق كاس افريقيا لان بالتنظيم ديالو بالجمهور ديالو. ولكن كانت اخطاء وكانت تصرفات لا رياضية للمنتخب السنغالي، المدرب اللي دخل ال vestiaire مع اللاعبين بصراحة، لان راه la FIFA، رئيس ديال la FIFA كان وديال الكاف، تصرف لا رياضي. كتبقى رياضة فيها انتصار وانهزام، والروح الرياضية هي اللي فيها مزيان. المغرب شبعان القاب وكيسان مع المنتخبات الوطنية ومع الاندية المغربية، والشعارنا الخالد الله الوطن الملك.